معليش واخا يكون عندك اطفال صغار ممكن تخدموا خاص النظام. الله يحفظكم الناس اللي كيدعيو معايا كيف ما كدعيو معايا، الله يعطيكم الخير كله ان شاء الله. صافو الله ودي بيان سور سندروم دو ستوكهولم قراو واحد المره راه هضرت عليه. لا لا الفيله اللي جيهان، شكون هادي اللي قال لك راسك انا كيجي معايا الكحل؟ كنت نوريكم واحد التصويره بشعري كحل، جربت وساليت مبقاش كيجي معايا. درت الكحل، درت الاحمر، دوزتو شي 3 زون، ومن مورا الاحمر درت الكحل باش طفيت هذاك الحموريه، بعد من بعد درت هذا. شاد البساله هادي عبله فينتاج لوف، سي كوا هاد الهضره؟ سي كوا هاد الهضره حشومه؟ راه كنقرا دابا جو انتران دو لير، كاينين دي ميساج اللي ما كيعجبونيش. مايا سي تو بو مي ريبوندر؟ وي نادين كاسكيا؟ حيدي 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 غي كتكوني جالسه انت وبنتك في احترام حتى كتلقاو هادشي. وبدلي بدلي حشومه ما يدير والو غير كيبوس. عندك واحد العمق في شي شكل في هاد الافكار. دابا كيكونوا كيعيشوا الحب ومن بعد قال لها فاز دوموندي اون مارياج، كنفهمك، ولكن علاش لو ديفورس؟ J'ai rien dit de méchant, je lui ai dit d'arrêter de parler de Hully, c'est juste ton travail qui paye tes voyages. Exactement, merci beaucoup, j'ai eu peur. Là, je suis désolée si j'ai mal compris. Et je te présente mes excuses si j'ai mal compris. هادو هي الناس الوحده 24 دقيقه هادي. كوم رونكونطري ان كون تو دي زونفون عادي. دابا كيسحب لكم العيالات ملي كيطلقوا بالدراري صافي سالات الحياه، ما بقاش غتلقى اللي يهضر معاه ولا اللي يقبل عليها. واش تسطيتوا فيقوا شويه؟ كاين الرجال حتى هما مطلقين بالوليدات وكيقلب باغي هذيك فراسكم. كاينين عزاره، انا راه راجلي الاخراني عزري تزوج به عزري عمرو مولد، يلا. كاينين الرجال اللي ما عندوش مشكل تكوني فيه تمطلقاو عندك الولاد. كاينين ولاد الناس اللي كيحكم عليك على شخصيتك وعلى قلبك وعلى تعاملك، ماشي حيتاش فيه تمطلقاو عندك الولاد. وعدد منهم تزوجوا بعيالات مطلقين هما عزاره، وتزوجوا بعيالات مطلقين عندهم الدراري. عرفتي كتشوفوا كلشي بواحد السلبيه في شكل. Est-ce que ma fille me ressemble comme 2 gouttes d'eau؟ الناس اللي كيعرفوها كيشوفوها كيقولوا لها فوت كتخدم معاك. دابا ما فيكش الناس كتلوي ياك. وا بوكين ان بو. ما لا غادي نفوق. وي نسيمه 1404 فاش نجاوبك؟ سي كوا تا كيسيون؟ باينه المراه المغربيه كتطلق معاه كيبقاو يقولوا لها ناري غتطلقي، ناري ما كاينش اللي غيقبل عليك، ناري ما غتلقايش اللي ناري غتطلقي بالدراري. شكون غيدافك؟ جلسي مع الراجل وصبري يا صاحبتي، شكون غيدافك؟ لا كاين. علاش؟ الامل كاين في الحياه، وانا جو سوي اون بروف، وبزاف د العيالات سي اون بروف. وزيدون ماشي ضروري اختي من الراجل، انا نجيك زعما ماشي ضروري تلقايه جوست ابخي.
تنطي عظامك من ديك التجربه الفاشله اللي عشت من ديك التطليق. ديك الساعه بشويه يعني تكوني تقاديتي ولقيتي الاستقرار ديالك وانتي بوحدك، وليتي عارفه اش باغا وما باغاش، واش باغا ديري بداك الراجل، شنو هما الاهداف ديالك معاه، وديك الساعه راه غادي يجي الراجل المناسب او قلبي على الراجل المناسب. On continue à penser à notre homme car on est toujours attaché émotionnellement et aussi dépendant d'eux, surtout pour ceux qui ne travaillent pas. Ah oui ma chérie, داكشي علاش اول حاجه المراه المغربيه خاصها تنوض قاعد فيها هي بغيت نقول لكم عيفتوا اي مخاطبين في هذا الرقم حدايا. انا داويه معاكم وبنتي ها بنتي اللي هي ادوليسونت كان صاحبي غتشارك معايا تقول لي الخدمه، قلت لي اش كتقولي علاش كتهضري الخدمه يا العيالات. المراه عندها خدمتها، عندها لانديبوندونس فينانسيير، اي لانديبوندونس فينانسيير كتجيب لك العز. كاينه نوها ولا ما كاين ولا ما كاينه؟ بكلشي ليها جو ني غيان ا جوستيفي. ما غنقدرش نوريكم البنيته لان عندها حريتها وماشي من حقي نوريها. تي انغاجي دابا معايا؟ دابا لا شو با انغاجي، دابا جو سوي ديال راسي. اللي بغى يجي مرحبا، قد صيفطوا لي السي في ديالكم في على العبر الخاص. اجي نسولكم واحد القضيه. دابا البنات كيصيفطوا لي ميساج كيقولوا لي دابا بلاتي البنات جوني مار نبقى نسمع لكم تقولوا ليدوكاسيون ولا كولتور. بعدا شوفي الحاجه اللي تقدر تسطيني في ان لي، الحاجه اللي تقدر تخليني لا يعني نخسر معاك في هاد لي فاكونس، يعني نقدر يوقع مشكل كبير. سي با مو جو سي سي مو الرمله في لي زور يستحيل. انت براسك. لا غسلت، كاين هذاك لو سو كاين في المغرب تغسلي بارزك هذا دابا تشوف. سمحوا لينا على هاد الموقف العائلي. الوغ بلاتي سمحوا لي بلاتي تحيه من ننسى. بلاتي زربتو ليا. قلت لكم المشكل الكبير اللي وقع لنا دابا سي كو اي حاجه كتبغي تزيدي فيها القدام بحياتك، لا وراه في المغرب ما كيدارش هكاك، لا وحنا العائله ديالنا ما كنديروش هكاك اصلا. من انتم يعني ملي كتقول لك فاميلتك، لا حنا عندنا في العائله ما كنديروش هكا. اولا منين جبتوا نتوما ديك العاده ودوك التقاليد منين جبتوهم، واين باز عندهم من الصحه ديالهم في 2019؟ الو عندك غتباع نوها. الو مع من كتهضري؟ انا طليقي السابق راه يقولي لي توحشتو، قول لي قالت لك ماما تو لي مونك خربات. C'était toi au Cabestan l'autre fois? Oui, j'étais au Cabestan la semaine dernière. Oui. Chauffez. Ah, ça fait 4 semaines. Je n'aurais que les relations à distance. Anna, pour moi, les relations à distance, ça ne marche pas. بالنسبة لي أنا. Salut Miso. Miriam, merci beaucoup Miriam Kam. Wesh Miriam Kamri. Ne me dis pas Miriam Kamri, j'espère que c'est toi. On peut pas ignorer qu'il existe vraiment Maya. On a plein de cas, plein de femmes qui vivent dans la torture Maya. On a des boulots, il y a pas de boulot. Non, il y a des boulots. Je suis désolée, il y a du boulot. انا وريتكم ديك النهار البنت الفي دي بيسكوي ميزون دي كوكي الفي مسمنات الفي داكشي صغيور ومتيول الفي الرغايف معمرين
وخدمه سور لاباج فيسبوك ديالها وسور لاباج انستغرام ديالها ودايره طوينيبيله كتفرق السلعه. انا دابا انا باغا شي وحده تصاوب لي الخبز، لان السيده اللي عندي انا مازال ما مسالينش باش تبقى تضيع لي الوقت تدفع في الكوزينه تعجن لي الخبز. باغا شي وحده تصاوب لي الخبز بمزاجي، غتصاوب لي واحد نص كيلو بالزرارع، نص كيلو بالزبيب ونوازيت والكركاع، وتصاوب لي نص كيلو سامبل بلا ملحه. يلا انا بغيت شي وحده تصاوب لي وتليفريني كل سيمانه. يلا بناتي باهم ما موافقينش انهم يبانوا. اولا باوات ما باغينش وانا ما باغاش وهما ما باغينش وما عندهمش باش يبانوا في ريزو سوسيو. اش قالك باباك؟ ها دوي مع صيفط لي زوديو. الي هو دافيد كان خاصني نتعشى معاه نهار الحد وولدو كان عيان. درنا دي لي زود لاجون 7 سوايع ونص و 4 سوايع ونص. لا شحال 7 8 9 10 11 12 عندنا جورني. C'est toute une journée. Parce que en plus c'est le décalage ديال السوايع. طليقي واش تزوج؟ لا هذا ما تزوجش. لو تروازيام تزوج، الاول بابا لاغوند مازال ما تزوج. عقدته مسكين. يسخى الى 1h34 شينو. ما يعطينا الله يخليك البنت اللي كدير المسمن والخبز. ديروا لي ديليس دو كازابلانكا، لي ديليس دو كازابلانكا وتواصلوا معاها في لاباج انستغرام ديالها. غزاله وتستحق التشجيع. ملي كتقول لي ما كايناش الخدمه، مال هادي خدمات، مال العيالات كيصاوبوا الحلاوي ويبيعوهم، مال العيالات كيتفننوا في الفن، وليت كنسميه الفن ديال الحلوى، ويبيعوا ويلساكروش، والشهر تبيع والشهر الجاي تزيد مازال، والسلعه وديري المعقول وتعرفي نوع لي تراديسيون ولا كولتور ماروكان طيحات بالمراه. سمحوا لي، لا حنا في العائله عندنا المراه ما كتطلقش، لا ولكن راه كيدقا لا حنا عندنا المراه ما كتطلقش. لا كولتور ديالنا سي با بوسيبل، ما يمكنش. Il est quelle heure? Il est 1h35. واش غنقول لكم؟ قلت لكم اونكور اون فوا، ما ياتي فين صاوبتيش فارك عافاك. ماتريوشكا بوبيروس، ديري ماتريوشكا بوبيروس في انستغرام وقولي لانجليكا هي اللي تصاوب. كاينين 4 البنات، انجليكا هي اللي تصاوب لكم. كيقول لك المالديف زوين ولكن ممل. لا الا ديتي معاك كتيبات لا مي مو جي لابيتود دو فير لي زيل. انا كنبغي نتصنت العظامي، كتيب، موسيقى، القص، الرياضه. الله انا اعشق هذا الملل. شحال هذيك كنمشي مع صاحبي السابق، ودابا انا مع بنتي، وفايته مشيت بوحدي ما كنقنطش. ça dure 15 jours عاد كندير لو رومبليساج. اكزاكتومون. ولا انا كنعرف الناس اللي ما يقدروش على هذه الراحه هذه. كنعرف مثلا انا عندي اختي كتبغي النشاط والمساق وبومبيرا انا بغيتي تخسري معايا ديني للبلايص بحال هكا. واش نافخه فمك؟ كومون اتر فوكس سور ان اوبجيكتيف. كتكتبيها في ورقه وكتحطيها قدام عينيك ملي كتفيقي في الصباح، وكتكتبها وكتلصقيها في لاصال دو بان، وكتكتبها وكتلصقيها في الكوزينه باش تبقاي عندك فوكس على لوبجيكتيف ديالك. Et chaque 3-4 heures tu remets tes pendules à l'heure. À chaque 3-4 heures تلقاي راسك بديتي كتبعدي من الفوكس ديالك. كنعاود نثبت
فلانه زيري اش خاصك ديري اش خاصك ديري. يفو خاص لا ديسيبلين. والناس لو سيرفو كيبغي لا ديسيبلين، النظام. شي غاداك اللي عايش وما عندوش النظام في حياته عمره ما يشد شي حاجه، شي اوبجيكتيف يوصل ليه، يستحيل. Merci beaucoup, Klogari, vraiment. Zama, je remercie tous les gens qui m'écrivent de beaux messages. Je les lis, même si je les relis pas à l'écom, mais je les lis. ما واش كتنصحيني بروتين ولا كيراتين؟ ما غديري لا هذا لا غديري تيغا كوكو. انا جربته ما ندمتش عليه، لانه مثلا الاخرين كيقرضوا لي لي بوينت، تيغا كوكو ما قردش لي لي بوينت. لي زونغل ديالي كنصاوبهم سوا في بوزونغل ديال عين تا وجدات عند تشوم في كازا، ولا في ماتريوشكا بوبيروس كاينه البنت سميتها ماتشا حتى هي اللي كتصوب التويشيات. حسنا شيري جتي با اوبلي شو مالديف، دونك حتى غندخل عاد غنعيط لداك النيميرو اللي عطيتيني جيري. وصلتي انتي لوجده؟ شنو هاد تيغا كوكو؟ سي ان سوان بور لي شوفو كيتخدم سوا بلا بلاك سوا بلو ستيم بود سوا اون سوان نورمال بالبخار. والله راكم عزاز عليا اقسم بالله. Je pense que je vais pouvoir revenir en Belgique quand بصراحة ما عرفتش انا دابا عمر ليا البروغرام تاني. هاد السويمينه ديالي خليتها خاويه باش نهرب شويه بلا كوند. كربيلا زعما بحال هربت بك على سلامتك حسنا شيري. Citron 685. Mais des fois, il y a des filles qui se regardent quand ils n'ont pas d'objectif et quand elles n'ont pas réussi professionnellement chez Haja, quand elles se regardent dans le miroir, كتحس براسها فاشلة. ماشي فاشلة، لا كتحس براسها faible. ماشي une fille qui n'a pas réussi sa vie. Non, من حدك واقفة على رجليك وبصحيحتك وبعقلك. Tu peux toujours réussir بزاف د الحوايج. البنات طونكو عندكم صحيحتكم وعقلكم في بلاصتو واقفين على رجيلاتكم وكتعرفوا تهضروا وتحسبوا، تقدروا ديروا ان بروجي. ملي كنقول على البنات اللي ما كيكونش عندهم ان بروجي بروفيسيونيل ولا شي خدمه كيتلاهاو بها، كتكوني بروف. لو مو هذا اون لافي كري انا واخترعناها انا وياه، ما بين لا فيبليس والفشل. يعني فاشله واش فهمتي، مهدوده وعلى والو، لان ما كاين ما يدار. ملي ما كيكون عندك ما يدار البنات الله يخليكم كتكوني حاسه بخليط ما بين الفشل والكسل والعيا على والو. حركوا لي المخيخ ديالكم، تحركوا، دبروا على رزقكم، خلطي ديري شي حاجه سبيسيال. شوفوا مثلا سبحان الله، احنا باغ اكزومبل ملي كنت صغيره كنسمع بان الفاسيات كيعجبوا بالحلوى البلديه د اللوز. كاين لا نوفيل جينيراسيون دو في اخترعوا دي شوز. ريغاردي لي هاي يوتيوب. وغير البنات اللي انا باش نصاوب ضفاري باش كنلقى شي وحده كدير هذا الستيل هذا، كاينين جوج في كازا في المغرب. يلا نقولها لكم اقسم بالله، درت المغرب كامل كنصاوب فيه، اللي كنرتاح عندهم وكيفهموني في العبار في الرقوقيه في الموديل جوج. خدموا في دي شوز، في تقنوا القضيه، تقنوا القضيه. Je suis d'accord avec toi. Ce que je veux dire c'est qu'il y a des hommes et les miroirs. Ouais. فوالا قباش ديليس، على قباش ديليس مالا ما خداماش، مالا ما كتعجبش بالحلوه. هي والناس كيتيقوا فيها وزوينه وكدير موديلات زوينين وكتصوب الشكيلات وديما دايره الليغات وداكشي نقي كيشعل. اي ريبريزونط تري بيان سكيلف. وغزاله وهي خدامه. كنعطيكم دي زيكزامبل حيين ديال البنات اللي كانوا في اون بيريود دو لور في بقاو كيشوفوا سوا كيكون عندهم شي خدمه. بنتي حليتي باب ديال لا سال دو بون ما سديتيش. اش غيوقع؟ برومييرمون ديري لا كليم ولا سال دو بان خصكم تعرفوا محلوله على واحد لا تيغاس فيها لا بيسين والجاكوزي.
محلوله. ستادير ملي كتجلسي في الطواليت يعني منك البيسين، ولكن ما كاينش اللي كيشوف امبوسيبل داكشي مغطي مضر. وباش ما تدخلش لينا شني ولا ما يدخلش لينا شي ليزار. كنحماق على غرناطه. هويده جادور غرناطه، كتسطيني غرناطه. مي في وحده عندها بيانتو 15 وحده عندها بيانتو 7 Quand ma fille aura son bac, je lui offrirai quoi comme cadeau? والعيلة نسولوها ما عرفتش. نقول لكم شي قضيه. انا ديجا دايره لها واحد غادي يطفاو ليا لي جو بونس قادر. بنتي elle m'a dit que quand tu auras ton bac, tu aimerais quoi comme cadeau? كتشربي بيري ورا قراعي شربي أمي ناتشورال مينرال واتر. وكاين غازوز سوري با سباركلي وان. سوري باري كيحلو شنو غازو دير بحال التوا. Et à part l'esthétique et la cuisine, on fait quoi? Bah, faites des affaires. بيعوا المكياج، بيعوا الشراوط، بيعوا الجلالب، بيعوا الصنادل. عطا الله ما يدار. T'es dans notre robot, tu peux les montrer de près. Ah. Voilà. هبة الله كيفاش تقصحي قلبك يا حبيبه كتبقاي تاكل. شوفي ان شاء الله الزمن غيتكلف لك بهذا الموضوع. الزمان غيتهلا فيك في هذه القضيه هذه. غتبقاي تاكلي العصا تنوضي وتقعدي حتى تقصاحي حتى تقادي. لو بري ديال تيغاكو نكذب عليكم. اون بليس انا صوبت غير هاد لابارتي القداميه باسكو ما كنبغيش نصاوب شعري كله باش ما يتنخنخش وما يهبطش. اش غنقول لكم نسيت. يمكن شي صوباتو ليا بشي 800 درهم ولا شي حاجه. والله ما عقلت Comment évacuer le stress? البنات vous n'avez pas le choix pour évacuer le stress que de faire du sport. وبغيتي تكوني غير مزيانه، بغيتي تكوني غير مزيانه اجماليا، خاصكم ديروا على الاقل نص ساعه د الرياضه في النهار. انا كيجوني دي بيريود كنعجز، ماشي كنعجز ما كيقدنيش الوقت. مي دابا ثاني انا وبنتي ان شاء الله غدا غنفيقوا غنبا فيغ دو سبور. نهار الخميس كاين من الخميس حتى الخميس الجمعه السبت لحد الاثنين اليوغا. غنديرو كور ديال اليوغا في الصباح ومن بعد نمشيو نكملوها بشويه ديال الجري، نمشيو نفطروا ونكملوا لي زاكتيفيتي ديالنا. شنو هادوك لي سمارتيز؟ اريختي سير. علاش عمرك صبغتي شعرك بالكحل غيجيك واعر؟ كان ابوك صالح صبغتو شحال هادي بالكحل وسالينا داك الموضوع. كنجيب بيراطه. ومانج دي M&M's داكشي ما خصوش يتكون. راه الشغل ديال الدار رياضه. اي انكور كتقولوا كومبيان كتكون حسن سالي نقول لكم شحال كيتقام هادشي كامل. سي با غراف حفينا سا سي ريان. فين هو مول البندير نورمالمون
عرفتي نورمالمون مع مكسان صفرات تصافيها ابار مع بنتي كان غيجي معايا فاطمه التاويل وجاتو الخدمه لو 9. Nelly, Claire, 33, 24, 33. Après une césarienne, régime الحبيبة. ماشي régime, c'est-à-dire équilibre alimentaire. Sinon, الكرش غادي تخرج وما غترجعش بحالها حتى جيان نشوفها مالديف الحبيبة. نونوش ملي غتشدي الباك tu veux quoi هي اصلا كتهضر هاد الباك نشري لها كادو كتدخل شي راس. بغيت تشري ان كادو. عرفتي سمعك كتقولي محروم من الكادوات. زعما لا باسكو دابا في المغرب ملي كينجح ولدك في الباك ولا بنتك في الباك كتشري ليه شي حاجه دو فالور. شريتها انا. سناء جنة. Le nom des poissons que j'ai partagé, c'est la raie. Aucun nom des petits, des requins à côté. Elle veut une voiture, ولكن أنا كنقول دابا واخا يكونوا لي مويان باش نشري لها طوموبيل نفضل شرا راسك. لا نفضل تخدمي عليها وتشريها باللذة ديال لي فور. قلتي يا كادو. انا كنفضل نعطيها واحد كنت تمشي تسافر به واحد 3 شهور فشي قنت تمشي لبيرو تمشي لأشوايا. Qu'est-ce que j'ai envie que tu découvres le monde de cette manière-là, de découvrir d'autres cultures, d'autres personnes, d'autres continents. Les Maldives, c'est sans visa à Anas. بنتي عندها bientôt 15 ans. تمشي لسلا. شنو تمشي دير في سلا؟ انا كازا ما بغيتش تبقى فيها. انا ماشي سلا. شي واحد شاد بيك ولا شي وحده شاده فينا. انا مزوجه بواحد مكلخ وعييت وانا عايشه في غربه ومره حاولت ننتحر. J'ai une amie qui vient de rentrer du Pérou, c'est magnifique. سمعتي؟ Tu vas aller au Pérou. نشري لها طوموبيل تبقى جالسه كدور ليا باينه. انا ما بغيتش بناتي يبقاو كيدوروا وعباد الله. Je veux que mes filles partent découvrir le monde. Bah oui, le permis je lui offre pas, c'est évident qu'elle va faire son permis. هذاك مسؤوليتي انني دير permis. Permis c'est بحال tu offres la liberté à ton enfant. Après moi je كيف قلت لكم سالو سميره بالحاج اختي شخبارك كي دايرين البنات طون ماري. وي تسافر بوحدها 18 خصها تسافر بوحدها. انا دابا بغيت نبدا ندخلها نقيدها في هذوك لي سميتهم لي كلوب دو فاكونس en France Côte d'Azur مخيمات ولكن داكشي زويون. وي بصراحه هاد العام الجاي خصك ديرها. les études à l'étranger هي احسن كادو دير لولادك. ça c'est évident اكيد واكيد جدا. les colonies de vacances exactement. Nablous, oui je reçois tes messages. Fais-leur une liste de pays à visiter comme ce que j'ai fait à chaque année. Elle découvre 1 2 3 c'est magnifique. ouais peut-être تكوني معايا لبنى ونديرو هاد لا ليست.